السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. هاد الفيديو جبركم احسن ظروف احوال. اليوم اخوتي جيت نصوب هذا الزيتون نشرطو باش نحمضو ان شاء الله الا كتب الله. هاد الزيتون اخوتي راه العام اللي فات كنت دايرة الوالدة ديالي دايرة في بوطه، دايرة عليه الماء. دابا جبدنا باش نشرطو ونحليوه ونحمضوه ان شاء الله الا كتب الله. هانتوما معايا اخوتي، نتمنى الله يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش تكون باهيه بلايكات وكومونتيرات، الله يسهل عليكم. واللي ما دارش اشتراك في القناة يدير اشتراك، الله يدير لكم الخير. دابا اخوتي كنشرطو، ندير له 3 الشرطات. بغيتو تهرسوه هرسوه، حتى مهرس كيجي زوين. شتي اخوتي كيبقى صحيح، هات ديروه في الماء كيبقى زوين. الماء وملحه باش كيبقى صحيح، بقى صحيح بحال اللي تقولوا اخوتي ديال هاد العام. قالكم حتى 3 سنين ما كيوقع له والو. دابا راني عند الوالدة ديالي الله يخليها لي يا ربي. نستمر اخوتي على هاد العملية هكا تنكمل هاد الكمية اللي عندي. بقاو معايا اخوتي. وسطيا انا دايرة فيه الماء اخوتي هنايا اللي صورتها كنلوحها في الماء. تبدا يقول لي الاشارة. اخوتي نكمل هاد الكمية اللي عندي وندير له ملحة وابقى 3 ايام 3 ايام نبدل عليه الماء باش يحلالي. 3 ايام 3 ايام نبدل عليه الماء باش يحلالي، ونعصر عليها اخوتي الحامض باش نخرجوا معايا العربية ان شاء الله نكتب الله. وتابعوني الفيديوهات ديالي في العربية ان شاء الله في باديه، ويكونوا فيديوهات زوينين اخوتي. يكونوا فيديوهات اخوتي زوينين ان شاء الله، وفي باديه في الزيتون، وندير لكم روتين زوين في باديه ان شاء الله اللي كتب الله. وتابعوني على فيديوهات ديالي. المهم انتم معايا اخوتي، هذا ان شاء الله نديوه العروبية باش نبقاو نحطو هكا يمين طيب شي اكله مع الدجاج مع اللحم في الفطور، حتى في الفطور اخوتي في كاسكروط. المهم كيحتاج هاد الزيتون في اي وجبة. ايوا انتم اخوتي معايا، واتمنى من الله يعجبكم اخوتي الفيديوهات ديالي، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، الله يستر عليكم، و commentaire، واللي ما دارش متابعه يدير متابعه، الله يدير لكم الخير. وهلا لا اسماء جات، اجي اسماء، يلا اعطي تحية للمتابعين. السلام عليكم، كيف بقيتو؟ لاباس؟ صحة جيدة وتعمل العائلة ديالكم وليداتكم. اليوم البنات ماما كتصيب الزيتون، كتقطعو كتشرطو ماشي كتقطعو باش نديه العربية ان شاء الله، ياك ان شاء الله يا ربي. عاد جات اخوتي من la salle. سلامة. ايوا المهم يلا بسلامه عليكم اخوتي، بلا ما نطول عليكم الفيديو حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. يلا بسلامه عليكم اخوتي.